السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وقبل أي حاجة اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، صلاة تنحل بها العقدة وتنفرج بها الكربة وننال بها منازل الشهداء والصديقين. النهارده ان شاء الله هنقول مع بعض تفسير رؤية اسم منا في المنام للإمام ابن سيرين. حابب أذكركم ان تفسير الأحلام ما هو إلا اجتهادات والله تعالى أعلى وأعلم. واسم منا في المنام من الأسامي الجميلة ومن الأسامي الطيبة ومن الأسامي اللي بتدل على قدوم الخير لصاحب الرؤية أو صاحبة الرؤية. وإذا رأى الرجل اسم منا في المنام دل ذلك على قدوم الخير والسعادة ليه ولأسرته في القريب. والله تعالى أعلى وأعلم. كمان إذا رأت المرأة المتزوجة اسم منا في المنام دل ذلك على الخير والبركة ليها ولأسرتها في الفترة القادمة. كمان رؤية اسم منا في منام الحامل بتدل على قدوم الخير ليها ولجنينها والسعادة اللي هتحصل عليها هي وجنينها وتخطيها للفترة الصعبة اللي بتمر بيها. كمان رؤية اسم منا في منام العزباء بيدل على قدوم الأخبار السعيدة والمناسبات السعيدة والرزق والخير الكتير ليها عفوا. واسم منا في منام الشاب الأعزب بتدل على قدوم الخير ليه والسعادة والرزق لو كان بيسعى ليه. ولو كان بيسعى انه هو يشتغل فده بيدل على حصوله على وظيفة في القريب العاجل، وكان بيسعى للزواج فده بيدل على حصوله على زوجة صالحة ان شاء الله في القريب العاجل. كمان اسم منا في منام الطالب بتدل على توفيقه في دراسته وفي دراسته ان شاء الله في الفترة اللي جاية. كمان اسم منا في منام المرأة المطلقة والأرملة بيدل على قدوم الخير والسعادة والأخبار المفرحة وتحقيق الأمنيات الطويلة الأمد اللي كانت بتسعى ليها من فترة طويلة ليها ولأسرتها، واللي هتعود عليها وعلى أسرتها بالسعادة والرزق والخير بأمر الله والله تعالى أعلى وأعلم. اسم منا في المنام من الأسامي الطيبة المحمودة. كمان اسم منا لو كانت بنوتة صغيرة وجت في المنام وكانت مبتسمة واسمها منا فده بيدل على قدوم الحياة والخير لصاحبة الرؤية أو صاحب الرؤية. وكل ما كانت البنت صغيرة بتضحك كل ما كانت السعادة هتعم على حياة الرائي والله تعالى أعلى وأعلم. كمان اسم منا سواء كان مكتوب أو مسموع أو مقروء أو في شخصية بنوتة أو في شخصية أنت تعرف اسمها من فده بيدل على الخير.